اهلا وسهلا ومرحبا بمتتبعي قناة الفجر الجديد. الان كنشاهدوا واحد الحريق هنا في جنب السكة الحديدية قرب من حي الفرح بمدينة سطات. كما تشاهدون رجال المطافئ كيقوموا بالعمل ديالهم اللي هما مشكورين من هذا المنبر، وجاو في الوقت المناسب وكي كيزاولوا العمل ديالهم باطفاء هذا الحريق الذي كان سيتسبب في يعني في احداث خطيره. يعني القطار كيدوز من هذا، وكاين دوك السلوكه ديال القطار، يعني كان غيشكل خطر كبير هذا الحريق هذا. كما كتشاهدوا المكان اللي نشب فيه الحريق.